أصدرت اليوم الحكومة السورية جوازات السفر السوري. رسوم استخراج جواز السفر السوري داخل سوريا على الشكل التالي: جواز السفر العادي بقيمة 312,700 ليرة يصدر من 30 إلى 45 يوم، يعني ما يعادل تقريبا 25 دولار. جواز السفر المستعجل بقيمة 432,700 ليرة سوري يصدر خلال 15 يوم، ما يعادل 33 دولار. جواز السفر الفوري بقيمة 2,000,000 ليرة سوري يصدر خلال يومين، ما يعادل 180 دولار. هذا طبعا الحكي بس داخل سوريا. بحب خبركم خبرية حلوة يا جماعة أوروبا. التسعيرة ضلت على حالها، البطيء 400 والمستعجل 800 دولار أو يورو. يعني أقسم بالله ما بعرف إيش بدي أحكي. طيب والله العظيم دائما يا جماعة أوروبا خيو ظالمين هون. يعني والله العظيم يعني راتب ال job center كلياته على فكرة بده راتبين job center لحتى يطالع جواز السفر. يعني ايش شايفين خيو عم نقطف مصاري يعني، ولا بنغش بالكريكات من الشوارع مصاري؟ والله خفوا علينا، والله العظيم احنا مظلومين ترى، والله العظيم مثلنا مثلكم يعني. قاعدين بأوروبا لله الشكوى. أحسن شيء. ما تعليقكم جماعة أوروبا؟